انت بتتدخل ليه صحيح؟ انت قلبت ازاي كده؟ انت كنت من شويه بتكسبي تعاطفي عشان ان انا اديلكوا الحاجه ديت ببلاش. ايوه انت بتتدخل ليه هو يعني؟ اللي بتدخل ليه؟ انا وابني مالكش دعوه بينا. ماشي، انا مديله هو الكوبايه ديت مش مديها لك انت. بص بقى بصراحه يعني اتفضلي. انا معيش فلوس وبعمل كده عشان اكل ببلاش. تاكل ببلاش؟ اه. وبتستغليه كده وبتتاجري بيه؟ اه بستغله وبتاجر بيه، وايه المشكله لما تاجر بيه؟ هو ايه المشكله؟ انت مش فاهمه خالص ايه المشكله؟ ده ايه اكبر حرام المشكله عليك يعني؟ والله. هو اصلا على طول معوق كده، ايه الجديد؟ بتتنمري كمان على ابنك؟ اصلا مش انا بس باخده معايا كده عشان بس اكل ببلاش. ممكن ربنا يبعت لك رزقك برضك من رزقه هو. رزق مين يا عم؟ ده انت شايف العاقه اللي هو فيها. عاقه؟ وكسفني على طول بالمنظر كسفك؟ اللي هو ده. طب بقول لك ايه، خدي بعضك واتكلي على الله، ما تقعديش في المكان ده. يا عم هات البتاع، ما انت عملته خلاص. هو إيه اللي عملته؟ مش هتاكليه انت، هتاكلوه هو. تاكله هو ايه؟ هو انت مالك انت؟ ما هو اللي جعان. حرام عليكم والله. وام ازاي انت؟ بلا ما هم مش خليهم معاك بقى اهو. خليه معايا. اه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي.